هذا اللي كان ناقص، قصف مدفعي مكثف عم يستهدف محيط بلدات معرة مصرين والفوعة وكفرية وغيرها من مناطق ريف إدلب. القصف مستمر حتى هاي اللحظة. القصف مصدره قوات الأسد وروسيا عم يستهدفوا هذا المكان، وكأنه اللي فينا ما مكفينا. نكبة لسه ما طلعنا من نكبة الزلزال، لسه جرحانا معبايين المشافي، لسه الناس مشردة بالشوارع، وبيجيك فوق كل هذا الشيء قصف من قبل قوات الأسد وروسيا. يعني اللي ما ماتوا بالزلزال بده يموتوا بهذا القصف اللي صار. القصف استهدف أحد أهم الطرقات، استراد إدلب، باب الهواء استراد إدلب سرمدة، تم استهدافه بالقذائف المدفعية. في هناك عدة جرحى سقطوا نتيجة هذا القصف. البرلمانيين العرب اللي زاروا بشار الأسد امبارح مشان يوقفوا مع الشعب السوري، تفضلوا هاي وقفتكم مع الشعب السوري. انتم بتتحملوا جزء كبير من هاي الجريمه اللي عم بتصير. وقت بتصافح المجرم انت مجرم، وقت بتصافح القاتل انت قاتل. هاي هي نتائج زيارتكم، هاي هي نتائج زيارتكم. البرلمانيين العرب انتم شركاء بهاي الجريمه، شركاء بالجرائم اللي ارتكبها بشار الاسد ولساته عم يرتكبها. وكانه اللي فينا ما مكفينا. من وين بدنا ناخذ دوله؟ من وين؟ زلزال من جهه وتشريد من جهه وجرح معبيين المشافي من جهه، وبيجي قصف مشان يزيدوا المهجرين ويزيدوا الجرحى. ولسه بيجوا بباركوا له البرلمانيين العرب، بباركوا له بجرائمه. هاي حالنا وهي حكايتنا بإدلب.